ديربي الكلاسيكي الذي جمع كل من FC عبدال وانتر ولاد حريز، حيث انتهى هذا اللقاء ب20 هدفا لا شيء لفريق انتر ولاد حريز. ومعنا الان مدرب انتر ولاد حريز في بعض التوضيحات، تنتمنى ان اللي معايا في الاستوديو يوصلوه لنا باش نديروا معاه لقاء. اهلا استاذ المدرب ديال فريق انتر ولاد حريز. الله يرحم الوالدين. السؤال الاول هو بخصوص شنو هي التوضيحات ديالكم لهذه الخسارة هذه الثقيلة امام المنتخب، امام الفريق ديال FC عبده؟ فعلا حنا خسرنا 20-0، هذا ما ناكريناش، ولكن هذه بحد ذاتها انتصار كبير. وهما ماركاو علينا 20 بيت وحنا استقبلناها. على من دخلت علينا، وحنا ماركاو 20، كنا حنا ما نكونش 20، عندنا بعدا هذا شرف لينا. السؤال الاخر كيتعلق باشنا هو السبب الرئيسي الكامل وراء الانهزام ديالكم؟ اسيدي كانت عندنا تمارين ديال نجيب عند السوينه ويحدي الشاويه وردينا، هي اللي عطات على اللعابه نفسانيا، وكانت الغيابات ديال اللعابه تهرسوا لينا بزاف. ما تهرسوا لينا ما يفوق 130 لعاب تهرست لينا. شنو هي الكلمة اللي تعطيها الجمهور؟ الجمهور ديالنا نقول ليه راه شوف، راه لا خسرنا اليوم راه حنا رايحين غدا، عاقبوا معانا. راه شوف راه ما كنزقلوش حنا، شي ذاك النهار عاد بينا عيانين، وما راه ما داش بينا حنا. شكرا. وقعوا معنا الله يرحم والدينا، الجمهور ديالنا وقع معنا. شكرا. الله يرحم والدينا. تنتمنى ان الفريق ديالك يقاد الصفوف. لا غادو. وان شاء الله تحققوا. لا كاين الحق ان شاء الله. شكرا.